السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. حنا باقيين في لا سوب بارتي ا لي كريتير دو كونفيرجونس. في لا فيديو اللي فات شفنا ديك لا بروبوزيسيون اللي درنا ليها لابليكاسيون في جوج تاع لي زيكزامبل، ودابا غندوزو لواحد التيوريم. هاد التيوريم هادي يقدروا نسميوها تيوريم جوندارم، وغنديروا ليها ليكزامبل. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد لابليكاسيون هادي. نرجعوا دابا للتيوريم تاعنا. دونك التيوريم اش كتقول لنا؟ قالت لنا سوا في لي ان يدوف في لي ان دو سويت نيميريك تيل كو. دونك عندنا في لي ان يدوف في لي ان جوج تاع لي سويت تيل كو. شنو عندنا؟ لا ليميت كون ان طون فير بلوس لانفيني تاع في لي ان ايكالا لا ليميت كون ان طون فير بلوس لانفيني تاع دو في لي ان بجوجهم ايكالا واحد ال. واحد ال ابارتيان ا ار. ماشي. دونك تيوريم اش كتقول لنا؟ سي يو لي ان est une suite vérifiant l'encadrement suivant. إلا كانت يو لي ان compris entre v لي ان ou w لي ان à partir d'un certain rond. Alors donc la première الحاجة الأولانية هي إلا كان الشرط الأولاني، إلا كان هاد الشرط هذا الشرط أ والشرط بي، الوغ اش غنقولوا بان ديك لا سويت اللي كاينه الوسط غادي تكون كونفيرجونت. دونك لا سويت يو لي ان تيل كو ان سوبيريور ايكال ان زيرو مالها هادي غادي تكون كونفيرجونت. مزيان. شنو هي كونفيرجونت؟ هي ليميت تاعها ابارتينا ار. و لا دوزيام شوز اللي كاينه اللي كتفيري فيها يو لي ان هي لا ليميت بلوس لانفيني تاع يو لي ان غتكون هي هاد ال هادي. مزيان. نمشيو ليكزامبل تاعنا. دونك في ليكزامبل قال لنا سوا يو لي ان عندنا لا سويت مديفينيه من ان باديه من الان الفوق 1 2 3. معنى اخر لا سويت عندنا الدومين دو ديفينيسيون تاعها هو ان ايطوال. لا سويت نيميريك ديفيني بار. دونك اون عندنا واحد لا سويت يو لي ان لو تيرم جينيرال تاعها هو هذا، هو 3 ان بلس كوس تاع 5 سور ان لو تو على ان بلس 1. مزيان. لا بروميير كيستيون قالوا لنا مونطريو ديك لا بروبريتي بوغ توت ان ابارتيان لا ان ايطوال. دونك غندير سوا واحد الان ابارتيان لان ايطوال اون. دونك بغينا لونكادرومون تاع يو لي ان لو تيرم جينيرال تاع لا سويت يو لي ان. دونك قلنا الحاجه اللي كنعرف هنايا هي قلنا الكوس تاع 5 سور ان راه كومبري اونتر موان زاين 1. الوغ دوكا شنو غندير باش نوصل لهادشي؟ دونك غادي ناجوتي 3 ان هنا 3 ان هنا 3 ان هنا. دوكا تعطينا 3 ان موان زان، عطاتينا هنا 3 ان بلس كوس تاع 5 سور ان انفيريور ايكال، سمحوا لي على التنكيشه، عطاتينا 3 ان انا اجوتي هنا عاوتاني 3 ان، عطاتينا 3 ان بلس 1. مزيان. هاي شنو باقي خص هادي باش نوصل لو تيرم جينيرال يو لي ان؟ غادي نديفيزيو على ان بلس 1. ولكن رد البال ملي ديفيزي على شي غيال شنو ولا شي اونتي شنو خصك ترد البال؟ خصك ترد البال لي بروبريتي تاع لونكادرومون، ترد البال داك لونتي كيفاش داير لو سين تاعو، واش ستريكتومون بوزيتيف ولا ستريكتومون نيجاتيف. الا كان ستريكتومون نيجاتيف راه كتبدل لوردر، كان ستريكتومون بوزيتيف ما كتبدل لوردر الاول. دوك عطاني 3 ان في هذه الحاله ان بلس 1 راه ستريكتومون بوزيتيف، دوك ما غنقلبوا لا لوردر لا والو. وشنو هي هادي؟ راه هي لو تيرم جينيرال يو لي ان.
وهذه هي نخليوها كيما هي. هذاك الشيء اللي قالوا لنا مونطريو اصلا. مزيان دوكا حنا جاوبنا على هاد اللعيبه هادي على لونكادرومون بوغ توت ان ابارتيان لان. نقدر نكتب الور بوغ توت ان ونعاود نكتب هذاك الشيء. ندوزو لا دوزيام كيستيون. La deuxième question, on déduire que U et N, les y définis à partir de 1, est convergente. Donc, ردوا معايا البال هنا. دابا عندي هذه هي ال ان، دونك هذه تقدر تسميها في لي ان وهذه في الفي لي ان. نمشي نشوف واش هادو واش هاد لي سويت سون كونفرجونت. مزيان. On a la limite quand n tend vers plus l'infini تاع 3n moins 1 لو تو على n بلس 1. دابا بالنسبه ليكزومبل هادي هي في لي ان، دونك خدم في راسك هادي هي في لي ان وهادي هي دو في لي ان. غنمشي نمونطري بان هادي راه كونفيرجونت، خصهم يكونوا كونفيرج فير لا ميم ليميت. دونك شنو غندير هنايا؟ كاينه هنا الا عوضنا غنلقاو بلس انفيني على بلس انفيني اللي هي فورم انديتيرميني. دونك اش غادي ندير؟ غادي نفاكتوريزي بان باش نسامبليفي بهاد لانفيني. دونك غتعطينا ان فاكتور تاع 3 موان 1 سور ان، وهنا غتعطينا ان فاكتور تاع 1 بلس 1 سور ان. هنا غادي نسامبليفي وغتبقى لنا هي لا ليميت كون ان طون فير بلس لانفيني تاع 3 موان 1 سور ان لو تو على 1 بلس 1 سور ان. مزيان. ولا ليميت ايكال 3 نقول لكم علاش. كار لا ليميت كون ان طون فير بلس لانفيني تاع 1 سور ان هذه هي 1 سور بلس انفيني غتعطينا 0. دونك لا ليميت تاع هذه هي 0 وهذه هي 0 غتعطينا 3 سور 1 اللي هي 1. مزيان. نمشيو لا ليميت الاخرى. نمشي نحسب هاد لا ليميت هادي بلا ميم فاصون غنلقاها هي 3. دونك هنا عاوتاني غادي نفاكتوريزيو بان وغادي نسامبليفيو وغتعطينا لا ليميت هي 3. كوم لا ليميت كون ان طون فير بلس لانفيني تاع 3 ان موان 1 على ان بلس 1 égal à la limite quand n tend vers plus l'infini تاع 3n plus 1 على n plus 1 بجوجهم égal à 3 بلي ليميت بجوج égal à 3. دونك عندي الكونديسيون ا راه فيريفي وعندي الكونديسيون بي راه فيريفي. دونك عندي الحق نستعمل نابليكي التيوريم. الوغ شنو يو لي ان غتكون كونفيرجون. الوغ d'après le théorème نقدر نسميها تيوريم قلت لكم جوندار. قلنا شنو نقولوا قلنا ندير سميها قلنا لا سويت يو لي ان كي اللي مديفينيها من ابارتي دو ان مالها اي كونفيرجونت. مزيان. وشنو قالوا لنا في لا كيسيون اي ديتيرميني سا ليميت بي اي قلنا la limite quand n tend vers plus l'infini تاع u لي n. دونك دابري تيوري قالوا لنا بان لا ليميت تاع هذيك اللي كاينه الوسط هي لا ميم ليميت تاع هادو اللي هي 3. في لا فيديو جاي قلت لكم غنخدم معكم هاد لابليكاسيون هادي. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.